مجالات متعددة يستطيع من خلالها الفرد أن يعكس صورة من واقع دياله أو يوصل فكرة. واحد أفضل هذه الحالات هو المسرح، ومن هذا المنطلق أقدم مجموعة من طلبة كلية الفنون الجميلة في ديالى عرضا مسرحي بعنوان الهشيم على خشبة قاعة الملتقى الأكاديمي في كلية المذكورة، وبحضور رئيس جامعة ديالى الدكتور عباس الدليمي، إضافة إلى عدد غفير من الأساتذة والتدريسين وطلبة الجامعة. تم صباح هذا اليوم عرض العمل الفني الأول لكلية الفنون الجميلة، وهي مسرحية بعنوان الهشيم. مسرحية رائعة بكل معنى الروعة، مسرحية بها لمسات فنية أكاديمية متطورة، أداء راقي لطلبة هم في المرحلة الأولى والثانية ومن الدراسة المسائية، وهي حقيقة رسالة واضحة لما يعانيه الإنسان في محافظة ديالى وعلى مستوى العراق عموما. خاصة أن في محافظة ديالى بعض المشاكل اللي يعاني منها الشباب والكبار والصغار، لذلك فهي تجسد أيضا دور المرأة المظلومة التي عانت من الإرهاب ومن فقدانها وحرمانها من ابنها وزوجها وأخيها. واقع العراق وما يحمله من أحداث جسدته مشاهد المسرحية، بينما وضعت حلولا لمعالجة كل السلبيات من خلال تعزيز أواصر الوحدة الوطنية ونبذ العنف والطائفية المقيتة، وزرع روح المحبة والتسامح بين أبناء الوطن الواحد بكل مكوناته وأطيافه، والحفاظ على النسيج الاجتماعي العراقي من التفكك والتمزيق، والتأكد على ضرورة التلاحم وتكاتف العراق أرضا وشعبا. اليوم في طلاب كلية الفنون الجميلة الدراسة المسائية في المركز الثقافي مسرحية الهشيم، وأنا كان دوري الثالث هو دور المجنون. وهذا الدور كان يتكلم عن شخصيتين، الشخصية الأولى هي مجنون، والشخصية الثانية هو الرجل الذي أفقد ابنه وزوجته وبيته. فهذه كلها تحكي عن الحياة الواقعية التي مر بها العراق. الهشيم تأليف عبد الأمير شمخي وإخراج الدكتور وعد عبد الأمير، تنفيذ قسم كلية الفنون الجميلة الدراسة المسائية. مسرحية تتحدث عن مأساة العراق في ظل النظام السابق وفي النظام الحالي، وتعاني من الظلم والاستبداد وتعذيب الأفراد، والمسرحية تتحدث عن واقع حال العراق في الأزمنة الماضية والحد. باكورة أعمال كلية الفنون الجميلة في جامعة ديالى انطلقت عبر هذا الذي أشاده بحضور الجميع نتيجة أهمية القضية المطروقة، لكن آمال باتت معلقة على أن تطبق المعالجات على أرض الواقع سريعا لحياة مزدهرة وآمنة تتناسب مع مكانة العراقيين المرموقة. لقناة ديالى الفضائية، كرم فلاح.